نزولا لرغبة أهل الشام في دفع الذرائع التي يتذرع بها المجتمع الدولي وعلى رأسه أمريكا وروسيا في قصفهم وتشريدهم لعامة المسلمين في الشام بحجة استهداف جبهة النصرة التابعة لتنظيم قاعدة الجهاد. فقد قررنا إلغاء العمل باسم جبهة النصرة وإعادة تشكيل جماعة جديدة ضمن جبهة عمل تحمل اسمه جبهة فتح الشام، علما أن هذا التشكيل الجديد ليس له علاقة بأي جهة خارجية. هذا النصر يا أخواني تاريخ جديد للأمة الإسلامية بأكملها. هذا النصر يا أخواني تاريخ جديد للمنطقة. كم تلافينا من مخاطر تركها مزرعة للأطماع الإيرانية، نشر فيها الطائفية، أثار فيها الفساد. في غضون 11 يوم بفضل الله عز وجل تتحرر سوريا من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها. الحمد لله. هذا مدد من الله عز وجل. الحمد لله. رأينا بأم أعيننا كيف أن عذابات 13 عاما تتعافى من خلال هذا النصر العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن لن نسمح على الإطلاق بأن يكون هناك سلاح خارج الدولة سواء من الفصائل الثورية أو من الفصائل المتواجدة في منطقة قسد. يجب إنهاء هذا الملف بأقصى سرعة ممكنة، لأنه السلاح المنفلت في الدولة هو الذي يؤدي إلى اضطرابها وإلى عدم استقرار أمنها. فهذه من الأولويات وعلى جدول الأعمال، وعلى رأس أولوياتنا أن نعمل على ضبط السلاح في البلاد، وأعتقد أن هناك توافق كبير يعني من الفصائل، وإن شاء الله الأمور تكون في خير يعني. السادة الكرام، انتهى المؤتمر الصحفي، شكرا لكم. أن البنية التحتية للانتخابات أيضا في سوريا في هذا الوقت متعذرة جدا، بحاجة إلى بناء من جديد. يعني نحن اليوم نتكلم عن هجرة أكثر من 15 مليون إنسان من سوريا بين نازح ولاجئ، وأغلب هؤلاء الناس ليس لديهم قيود ثابتة. يعني اليوم إذا سألت مثلا كم عدد سكان سوريا لا أحد يعلم. أنت تتكلم عن منطقة صغيرة نسبة إلى العالم، لكن صياغة دستور جديد أو تعديلات دستورية تحتاج إلى وقت طويل. يعني الخبراء ربما تستغرق 2 أو 3 الله أعلم.